أول شيء أمي تدعي لك أنت وأستاذ حمد. يا حب قبل لي راسها، الله الله يطول يخليها عمرها. يا رب الله ويرفع يطول عمرها حلو. ولا يخلينا منها. ويحفظها. الحمد لله الحمد لله الحمد لله تعالجت أنا. كفو. الحمد يا لله يزيد. تعالى. عرفتني. يا رب يا الله كتبته يا رب تفتح عليه يا رب. عرفتني من أنا عرفتني. ما عرفتك والله إلى الآن. أنا الإنقلاني بإسعاف من مركزكم. يا الله. لا اله الا الله، سبحان الله. الله يا رب يعافيك، الله يا رب الحمد يخليك. لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. أنا كنت مدمن شابو، من كثر ادماني للشابو دخلت عناية مركزة وجاني مرض الصرع. يا صرف لي الدكتور علاجات، بديت استخدمها استخدام خاطئ. انا خلصت الحين شابو، دخلت في ايش؟ منبطات. مهم. دخلت ذاك اليوم بالجوال والقى بث الاستاذ سامي اول واحد، وادخل عليه واتكلم في الخاص. طلع لي مركزكم، رحت اتصلت عليكم قلت لي تعال، وكنت جايب حاله انهيار. طبعا المده ذي انا كنت طبعا مدمن شابو مده 3 سنوات او 4 سنوات، بعدين تعالج وبعدين صرت مدمن مهبطات. الحمد لله اللهم لك. ودخلت على الاستاذ سامي في مركزه وانا تعبان وطايح. انقلوني باسعاف ثاني مره، ودوني مستشفى، دخلت عنايه مركزه، قعدت تقريبا 4 ايام الى 5 ايام وطلعت. يا برضو طلعت قعدت اكذب عليك اذا قلت لا. بعدين رجعت ثاني مره، دخلت معي قسط قبل فتره كنت اذكر، إلا وقلت لي تعال لي العصر. إلا جيتك العصر، جيتك العصر الساعة 3 ما مداني، دقوا على الدوام. طلعت قدمت إجازة مدة شهر، ورحت البيت أعطيت أمي مفتاح الغرفة، قلت قفلي علي أنا ما عندي طالع. يا الله. بدأت تجيني الأعراض انسحابية، أعراض انسحابية أنت أقوى منها. كنت كذا أقول لنفسي أعرق، راسي صداع، أنا أقوى منها. أمي كانت تقول لي كل بنادول، ما أبغى أكل ولا حبوب. جلست في الغرفة، كسرت في الغرفة، أهلي يفتحون لي الغرفة يعطوني الغداء، أرجع كني بسجن. وأحلى سجن عشت بحياتي. لأن إيش؟ لأن هذا السجن اللي طلعني من الظلمة للنور. يا رب. جلست في الغرفة، جلست في الغرفة بعد ما انتهت الأعراض الانسحابية. مو للحين فيني أعراض انسحابية بس إنها أخف من أول. على طول ما أبي أشغل فراغي، دقيت على الدوام ولغيت إجازتي وكملت دوامي. يا رب. الحمد لله لك الشكر. ابوي يناظرني اليوم ابوي يناظرني يقول وجهك مفتح عن اول. يا الله. والله العظيم. امي طبعا معلمه انا السالفه كلها، تقول لي لو شفته حبيت راسه. بيض الله وجهكم وكثر الله خيركم وبشركم. امس جاني واحد جاب لي قصديره يقول لي كل، اقسم بمن احل القسم اني ماخذه ورميها في كرسي الحمام. وبشركم بعدت عن عيال الحرم كلهم، ولا واحد اللي يكلمني يقول لي وينك نبي نطلع، اقول له ترى في مكافحه مخدرات ابدق ببلغ عليك. خلاص ينحاش مني، والله ما كنت اركعها. الحمد لله صلاتي صرت اصليها. اللي يبي السعاده صدق يبي يبعد عن المخدرات 3 اشياء يسويها: يبر بوالدين اذا كانوا احياء، اذا كانوا اموات يدعي لهم. الشيء الثاني يبعد عن رفقة السوء. الشيء الثالث اشغل فراغك. حتى دوامي اليوم داخل قاعد اشتغل بحماس ذا، ينظروني يقولوا لي وين اليوم داخل طافي؟ قلت لهم هذاك اول. والله العظيم انه امي تدعي لكم دعاء، تقول الله يجعل كل من دلك على الخير في جنات النعيم. قلت ما هم اثنين، الاستاذ احمد وانت. قالوا الله يوفقهم، والله ان تدعي ما لكم، ننسى عبد والله العزيز اللي ان وقف معك، الله يجزاه خير، استاذ جابر، وجلس علشانك ما طلع من العياده الا في وقت والله متاخر. اقسم بمن احل القسم، الراحه النفسيه ذي اللي انا قاعد احس فيها الحين، النوم اللي انام فيها واقوم فيها مرتاح ما يعرف الا الصاحي. ايام الشبو يمكن تاخذه، اناظر ناس تمشي وناس تركض، طالع امشي اقول في ناس تلحقني تذبحني، اهلوس. لين الحمد لله ربي شفاني. في العنايه المركزه ذي الاخيره اللي دخلت فيها يوم اني اجيكم، ان الدكتوره تقول لاخوي اذا قام طبيعي ويمشي يحرك رجوله زين، لان عنده الدماغ مره منتهي. لكن الحمد لله ربي كتب لي عمر جديد. يعني انسان كان بين الحياه والموت، وكنا نقول الله يستر، ما ادري الولد هذا حي ولا ميت ولا بنلحق عليه ولا لا. وربي كتب لك حياه جديده، واصلح الله حالك، وقر الله عين الحمد اميمتك، لله. والله يثبتك، والله يثبتك حقك. امين يا رب.